سيارتنا اليوم ابدا مو هاي سيارتنا. تعالوا معي لفرجيكم سيارتنا. سيارتنا اليوم سانتا في 2020. يلا نجربها سوا. سيارتنا اليوم بعدين بحكي لكم. تعالوا. سيارتنا اليوم هي كانت احد موديلات سيارات الهيونداي اللي كانت مفتاحة لمنافسة سيارات الألمانية وبقوة. سيارتنا اليوم سانتا في CRDI ترند 4 ويل درايف. نقدر نحن نتحكم فيها، نعملها 2 ويل درايف، يا تمشي على قاعدة العجلات الأمامية أو تكون 4 ويل درايف ليمشوا الدواليب الأربعة مع بعض، ولكن بطاقة 60% للأمام و40% للدواليب الخلفية. سانتا في 2020 بصراحة كانت إبداع لدى هيونداي ونقلة نوعية تقدر تنافس فيه وبكل قوة السيارات الألمانية. سانتا في 2020 يلي بركبها بيعرف إنه راكب سيارة فخمة جدا جدا، على عكس الكثير من السيارات SUV يلي ممكن جربناها يلي بتحس فيها شوي ما دخل منافسة. الهيونداي سانتا في 2020 اللي معنا اليوم محركها ديزل، محركها 2.2 لتر 2200 سي سي بقوة حصانية تعادل 184 كيفي أو 200 حصان. سيارتنا اليوم أحصنتها متواضعة ولكن عزمها قوي بحكم انها ديزل، 400 نيوتن متر من عزم الدوران. سيارة فيها عزم، فيها قوة، فيها لاكشري. الفخامة اللي بتلاقيها جوا ما موجودة بكثير سيارات من نفس الفئات. السيارة فيها لاكشري بطريقة فظيعة. شاشتها الأمامية كبيرة واضحة، نظام الأندرويد اللي فيها واضح وجميل، فيها الراديو، فيها الميديا، المابس كثير سهل الوصول لها، التحكم فيها سريع، بالإضافة للسيت أب يلي بنلاقي فيه التحكم بالآبس. الشاشة الأمامية 8 انش بالإضافة لشاشة السائق ومساعد السائق 4 انش. جميلة جدا الشاشة، شاشة السائق فيها تغيير المود، الدرايف مود كثير جميل وسلس، بيغير لك الالوان حسب المود، بيعطيك للسمارت اللون الازرق، للكومفورت اللون الكحلي، للايكو اللون الاخضر، وللسبورت اللون الاحمر طبعا لون العنف. السيارة تتميز بالشاشة الأمامية كمان اللي هي تقريبا حوالي 4 انش، بتعطي معلومات للسائق بارتباط مع الكاميرا الأمامية الجو بايلوت لتفرجيك سرعة الطريق، البقاء بين المسار والمعلومات اللي السائق بيستفيد منها. بالنسبة للشاشات، الشاشات جميلة، تحكم بها سريع وسهل. نظام المسجل فيها كتير قوي من شركة مختصة بيسموها شركة كريل، شركة معروفة طبعا بأنظمة الصوت، فيها 10 بفلات بالإضافة للسبوفرات المتوزعة في كل مكان بالسيارة. بصراحة السيارة مخصصة للدلع، يعني فيها أنظمة بتخليها سيارة عائلية بامتياز. السيارة وين ما رحنا بنلاقي فيها الجلود الفخمة، وين ما رحنا، حتى طارة الستيرنج، حتى على اليمين على اليسار بالابواب، الجلد موزع في كل مكان. التطريز على المقاعد الاماميه والخلفيه جميل جدا. كربون فايبر الموزع بكل مكان، بالستانلس، بتعشيقه الجلد معهم. هذا الشيء بصراحه اعطاها جماليه جدا رهيبه. تبريد للمقاعد الاماميه بالاضافه للتدفئه، ازرار كبيره وواضحه. اللي بيميز السانتا في 2020 انه كانت بالفعل نقله نوعيه، وهي ببساطتها كيف موزعه الازرار وطريقه التحكم بطريقه كثير خفيفه وبسيطه. كل شيء بخص الشاشه، كل شيء بخص المكيف، كل شيء بخص الزجاج والتحكم بالابواب الجانبيه. بالنسبه لنظام التكييف، طبعا في مناخين منفصلين بين السائق والراكب الامامي، وفي فتحتين للتكييف للمقاعد الخلفيه، ولكن ليس بنظام المناخ المنفصل، وانما بنظام جيد جدا. تكييف جميل جدا فيها، قوي، وحتى بدرجات الصيف
معروف الهيونداي بتكييفها القوي مثل التويوتا. المقاعد كلها تطريز جلود مريحة جدا، بالإضافة للمقاعد الأمامية على الكهرباء، والمقاعد الخلفية تحكم يدوي ولكن فيها تدفئة كهربائية، وهذا الشيء كمان تميزت فيه. وبالحديث عن المقاعد الخلفية خلونا نرجع لورا ونشوف كيف ريحتهم وشو فيهم عيوب وشو فيهم إيجابيات. يلا خلينا نرجع لورا. سانتا في 2020 من الخلف بصراحة سبقت السيارات الألمانية بمراحل. المقاعد المريحة، فتحات التكييف للراكبين بالخلف، مساحة تخزين لا بأس بها، 220 فولت بالإضافة ل 2 USB. شغلة مميزة جدا ضافوها سانتا في اللي هي إنه الراكب بالخلف بيقدر يرجع ويقرب كرسي السائق لياخذ مساحة أكبر. طبعا احنا مراجعين الكراسي الأمامية لورا منيح، وفي مساحات كبيرة كتير، يعني رياحة مو طبيعية. الكراسي جلد وفخمة جدا، الكونسول وسطي مع حاملات الأكواب طريقته فخمة جدا، تطريز المقاعد متعوب عليها بطريقة رهيبة، وجود الستارة لمزيد من خصوصية الركاب بالخلف إضافة كتير جيدة، بالإضافة لوجود سبيكر ضخم جدا على الباب اليمين والباب اليسار، وجود 10 سبيكرات بالسيارة عطى نظام صوتي رهيب. بصراحة يعني أبدعوا بالخلف. طبعا بدنا ما ننسى وجود السنادات، وشغله كتير مهمه انه الكراسي الركاب بقدر اقدمها وبقدر رجعها لورا، وبقدر حتى السناده رجعها لاستمتع برحله سعيده وهادئه. الجلوس بالوسط كمان لا باس به، بالعكس مرتاح جدا وامور طيبه، بيقدروا يقعدوا 3 اشخاص كبار مو بس اطفال. هيك سياره بصراحه من الخلف ومن الامام سبقت سيارات كتير. برافو هيونداي. ورجوع للامام، الستيرينج عاطي ايحاء بين الاس يو في والرياضي، جميل متناسق مع حجم السياره، جلد ستانلس عطى شوي طابع رياضي، بالاضافه للشيفت باد. التحكم فيه كثير بسيط، التحكم اللي على اليمين بالنسبه للشاشه الاماميه، والتحكم اللي على اليسار بالنسبه للاوامر الصوتيه، تثبيت السرعه، رد على الهاتف، والتحكم بالشاشه الكبيره ال 8 انش. رؤيه السياره جميله جدا واشتغلوا عليها بشكل ملفت، وخاصة عملت السيارة من الأمام الجنب اليمين واليسار، صغروا حجمها وعطوا مساحة زجاج أمامية لحتى ما يكون في أي زوايا ميتة. وبالنسبة للزوايا الميتة ووجود المرايا الجيدة نوعا ما ضخمة ولكن جيدة نوعا ما، فيها رؤية جميلة جدا. ولكن اشتغلوا على شغلة كتير حلوة، النقطة العمياء موجود لها إضاءة بالمرآة، بالإضافة لما بنعمل غماز يمين أو يسار بتطلع لنا صورة النقطة العمياء على الشاشة السائق الأمامية اللي شاشة ال4 إنش، وهذا شيء جميل جدا. الشيء الملفت بالسيارة هو ضخامة الزجاج الأمامي وساعة الرؤية، رؤية الأمام السيارة ورؤية تفاصيلها، السيارة كلها واضحة بالنسبة للسائق، وساعة الزجاج الخلفي الرؤية كلها واضحة عن طريق المرايا. وأضافوا بالسانتا في 2020 شيء جميل جدا اللي هو رؤية ال 360 درجة، بالإضافة لكاميرات حوالين السيارة، كاميرا بالأمام، كاميرا بالخلف، كاميرا على اليمين وكاميرا على اليسار، لتعطي رؤية 360 درجة لسهولة الصف، سهولة الباركينج، سهولة الحركة. وطبعا بتشتغل الكاميرات بكبسة زر الفيو حتى والسيارة وهي ماشية على سرعات خفيفة لتعطي رؤية أوضح ورؤية 3D للسيارة. يعني من الاخر ما عاد حدا يقدر يقول السياره كبيره ومو قادرين يسوقها، لانه عطوكم خيارات كثير واسعه بهذا النظام. وبوجود هذا النظام وبوجود هذه الكاميرات خلينا نحكي على نظام الامان. نظام الامان فيها رهيب جدا، في 8 اكياس هوائيه، وسادات هوائيه محيطه داخل السياره، بالاضافه ل 41 نظام مساعده موجود بالسياره، تشمل الحساسات الاماميه الخلفيه، الرادار الامامي، الرادار الخلفي، كاميرا الجو بايلوت اللي بتقرا سرعات الطريق، عدم لمس الستيرنج لمسافه طويله فبيزمر وبيعطينا تحذير، البقاء بين المسارين، نظام التحكم بالسياره عند عدم التحكم فيها للحظات معينه. سياره الهيونداي ابدعت بهي السياره بشغله كمان كثير رهيبه، وكانوا هن اصحاب براءه الاختراع فيها، والتي هي لما بتكون السياره واقفه وبيكون في شخص بالنقطة العمياء جاي، والباب الخلفي تبع الأطفال، أحد الأطفال بده يفتح الباب لا يطلع،
في حساسات سنسور بتقرأ هذا الشيء انه في سيارة بالزاوية الميتة ويفتح الباب الخلفي، فبتمنع فتح الباب الخلفي وبتغلقه حتى لو كانت السيارة مفتوح الأقفال فيها. هذا الشيء رهيب جدا، واهتمامهم بوسائل الأمان هي الدقيقة جدا صراحة ترفع لهم القبعة. شكرا هيونداي. انسيابية البادي رهيبة، وخاصة وجود فتحات التهوية الأمامية لانسيابية الهواء، وبالخطوط المحفورة والمرسومة على البادي لتكون حركة سهلة. وهذا الشيء أثر إيجابيا على عزل الصوت داخل السيارة. مثل ما نكون شايفين ما أنا ماشيين ولا كأنه ماشي، مع أنه نحن ماشيين حوالي 140 سرعة السيارة حاليا، ما في أي صوت ولا أي إزعاج داخلي. وهذا الشيء كثير رهيب لعبوا فيه بانسيابية السيارة وبالمواد المستخدمة بالعزل. برافو هيونداي. موضوع البادي رول سيارة رهيبة جدا، نظام التعليق فيها نظام مشغول صح، نظام بيقدروا ينافسوا فيه بالفعل الألمان. السيارة على سرعات عالية ولا كأنه ماشيين، بالإضافة للعزل مثل ما حكينا. السيارة ما فيها أبدا بادي رول حتى على لفات 150 160 170 180 ما عندك أي مشاكل. نظام الثبات رهيب، وانسيابية الهواء فيها عاطيتها سموثلي بالمشيان بشكل مو طبيعي. برافو هيونداي، برافو هيونداي، برافو هيونداي. اما بالنسبه للشكل الخارجي، هيونداي عملوا نحت بالبادي بشكل رهيب، عملوا لعب بالاناره الاماميه والخلفيه بشكل رهيب، عملوا حركات بالستانلس والبادي بشكل رهيب. الاناره الاماميه كلها LED فول هاي بيم مع أنظمة تتبع المسارات وأنظمة الإضاءة حتى 600 متر. وفصلوا الإنارة، حطوا الإنارة السكن بالأعلى، الإنارة الواطية والإنارة العالية تحت القسم السفلي، ولكن بأحجام كثير كبيرة. هذا الشيء عطاها جمالية. وطبعا بدنا ما ننسى الجريل الأمامي، الشبك الأمامي الكبير جدا واللي عاطيها تبريد رهيب. وبالرجوع للجهة الخلفية بنشوف LED طبعا طاغي على كل مكان، من جهة الغمازات أو إضاءة الضباب أو حتى بإضاءة الفرامل. إضاءة LED رهيبة جدا وقوية جدا بالليل. وأضافوا على هي الخلطة موضوع العجلات، أعطوها عجلات رياضية جميلة جدا مقاس 19 إنش، أعطتها المنظر الرياضي وبنفس الوقت ما حرمتها من الشكل الجميل جدا وعائلية بامتياز. وكملوا هذه الوصفة الرياضية بفتحتين شطمان اكزوست جميلة جدا، كملت الطابع الرياضي حتى ما تحرم ركاب هذه السيارة من الشعور الرياضي. يعني من الآخر شيفت باك، اكزوست رياضي، شكل رياضي، جنوطة رياضية، فالتوليفة متكاملة. حابب اضيف شغلة كتير مهمة ولازم احكيها بالتفصيل، وهي ساعات التخزين. ساعات التخزين بسيارتنا اليوم سانتا في 2020 جميلة جدا ومفصلة كالتالي. فيها سعة تخزين تحت الغطاء الخلفي بسعة 495 لتر تحت الغطاء. عند رفع الغطاء ورفع الحمولة من السفل البكاج لأعلى السقف تصل حمولة التخزين ل 805 لتر. عند إغلاق مقاعد الصف الثاني وسحب البكاج للآخر فصار عندنا حمولات مخيفة. الحمولة تصل لل 1635 لتر. يعني بصراحة بنقدر نحط فيها بسكليت كبيرة، بنقدر نحط فيها عدد لا منتهي من الأغراض، الشناتي، الحقائب، عربيات الأطفال. فبصراحة بموضوع التخزين مساحات تخزين كبيرة. في إضافة جميلة جدا بالبكاج الخلفي، مع كل هذه سعات التخزين حطوا لنا كمان سعات تخزين تحت البكاج الخلفي بسعة 105 لتر لتخزين الأشياء الدائمة اللي بيحتاجها سائقين هي السيارة أو العائلات. أضافوا على البكاج الخلفي فتحة كهرباء لتوصيل برادات أو أي شيء ثاني، وأضافوا بفلين كبار أو سبيكرين كبار لحتى يكملوا التوليفة الموسيقية تبع السيارة وما يحرموا الجالسين بالمقاعد الصف الخلفي من حتى السراوند تبع السبيكرات. وأضافوا أيضا فتحتين تكييف وتغيير هواء لحتى يكون في تجديد للهواء بالخلف وتبريد إذا كان موجود أشياء أخرى بالخارج. وبموضوع التبريد موجود أيضا بالأمام بالتابلو موصول على المكيف،
ممكن نحط فيه شغلات بارده لتضل بارده، نفتح لفتحه المكيف وتضل موجوده بفتحه التابلو. بصراحه مو نسيانين شيء لهيونداي، وابدعوا جدا بالتفاصيل وتفاصيل التفاصيل. الشيء الوحيد يلي لنا ما اخذ عليه في سياره الهيونداي سانتا في 2020 هو المصروف للآن ما زالت تحكي بين 9.4 ل 10 لتر كل 100 كيلو، وهو مصروف كبير بالنسبة إذا قارنا هي السيارة مع مثيلاتها بهذه الفئات الاس يو في الكبيرة. أما بالنسبة لسعر سيارتنا اليوم، سيارة السانتا في 2020 تتراوح بين 38,000 يورو وصولا لأعلى فئة اللي ممكن توصل ل 49,000 يورو مع جميع المواصفات اللي ممكن تكون موجودة بسيارة مثل هي السيارات. وهلا اجى وقت تقييم السيارة. السيارة اليوم أنا بعطيها 9 من 10، ولو بقدر أعطيها 10 كنت أعطيتها. ليه ما أعطيتها 10؟ السيارة اليوم مصروفها شوي كبير، بالإضافة سعرها شوي غالي، يعني 42,000 يورو رقم غالي شوي على سيارة كورية، ولكن برافو كملوا 9 من 10 وسيارة جميلة جدا من أجمل السيارات اللي جربناها. انتم إذا جربتوا هي السيارة أو عندكم رأي فيها خلونا نستفيد ونفيد غيرنا برأيكم، كتبوا لنا تعليقاتكم بالكومنتات. وإذا عجبتكم هي السيارة وعجبكم برنامجنا لا تنسونا بالدعم باللايك والشير والسبسكرايب، رح نقدم لي كل معلومات هي السيارة بتلاقوها على columbus.com. هلا أحلى دعسة لكم، ما شاء الله ثبات.